عسلامة البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير الناس الكل، سعداء فرحانين مسرورين. ان شاء الله يا ربي اموركم على العال وانتم تفرجوا الفيديو اليوم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. به حبيت نقول لكم من اول الفيديو اللي مشتريات رمضان وصلتني والحمد لله. فما برشا حاجات فرحوني بصراحة، وفما حاجات تصدمت فيهم. هكا في صلب الموضوع ندخلوا direct، ما نقعدوش نعملوا تمهيدات، ما نقعدوش نعملوا هكا ما نقعدوش نعملوا يعني direct نحكي وش فما وش ما فماش. كمانديتها النخلة هذيا tellement شفتها في شين عجبتني، شفتها كبيرة بصراحة طلعت قد الطرف. فانوس رمضان، شوفوا فانوس بالله، شوفوا فانوس في التصويره، شفتوا بالحق كبير يعني طلع porte-clés مش فانوس. مصدومة والله، مصدومة بجد بصراحة. المهم ما خليت شيء في قلبي، عوضت كل شيء وخديت حاجات اخرين وكل. اقعدوا تفرجوا في الفيديو، شوفوا برشا حاجات، برشا مشتريات، برشا حاجات جدد رمضان. تفرجوا ان شاء الله يعجبوكم. حبيت نقول لكم بالحق هذه l'achat هذه en ligne فيه برشا صدمات بصراحة والله. شوفوا الفانوس بالله شفتوا في الواحد نلقى، شفتوا بالي كبير طلع مش فانوس، فنينيسة. وقبل كل شيء حبيت نقول لكم ان شاء الله رمضانكم مبروك، ان شاء الله رمضانكم مبروك سعيد، ان شاء الله يا ربي يهل علينا هكا بالخير والبركة والصحة، ان شاء الله يا ربي يعيننا على صيامه وقيامه، ان شاء الله يا ربي ديما مجموعين في الخير، وديما نسمع عليكم كان الاخبار الباهيه وكان هكا الحاجات اللي تصر. هذه امنيتي لكم رمضان. ما رمضنتش عليكم مش ما رمضنتش عليكم، ما قلت لكم رمضانكم مبروك. شوفوا هذه في بالي ما بخره، والله في بالي ما بخره، فرحت حتى سمها باهي الحق. طلعت ما تنجمش تحط فيها كعبه لبان، هذيك مش بخره، عرفتوا؟ ما بخره قد الطرف ومقص قد الطرف. الحاصل كل شيء مصغر، مانيش عارفه علاش كل شيء عاملينه قد الطرف. هكا تفرجوا في المشتريات، تفرجوا، فما اللي صلح فيهم وفما اللي تلح الحق ولا غالب. هذيك هي، هذيك فلوسي وين ماشية، شفتوا فلوسي وين ماشية، هذيك وين فلوسي ماشية، هذيك وين فلوسي نوفي فيها. راجلي يعمل بعميله قال لي normal انت، est-ce que normal يعني فلوسك هكيك؟ قال لي ساعات يقول لي شنو نفك لك الكارته شنو تعدي في حاجات فارغة، حاجات مالها معنى يعني. ومن على غالب البنات كدوده دوده دوده دوده، سبحان الله كي النساء الكل عندنا كدوده هذيك نتاع الشريان، ودوده نتاع التجديد، ودوده نتاع الديكور، ودوده بتاع الحاجة جديدة، ودوده هاي رمضان جايها والعيد جايها. قضيتنا ياسر بصراحة، قضيتنا برشا. المهم نرجعوا، لميت برشا مشتريات déjà. هذيك papier cuisson، هذيك نتاع الزيت، فشفيشه نتاع الزيت. الحق هي تلقى فيها شين، تلقى فيها خسارة ما فماش في تونس والله، خسارة بالحق. تلقى فيها ما تننوش، تلقى فيها ما تشري، كل شيء متوفر فيها، كل شيء موجود فيها. فما اسوامها مرفقه بصراحة par rapport les magasins والكل، اسوامها ارخص برشا. اما ساعات كما قلت لكم يعني تخسر فلوس، ساعات تتغش. كما مثلا في بالي شاريه فانوس طلع فنينيس، فهمت، مبخره طلعت قد الطرف، طلعت juste décor وكها، وفهمتوا. هوني ما كان المشتريات جديدة والمشتريات القديمة. هوني تويكا باش نزين الدار وباش نعمل ديكور الدار، وبصراحة فما نتيجة ابهرتني على الاخر، نتيجة روعه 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 روعه. ذكرت روحي وانا في تونس، ذكرت روحي وانا في داري في تونس شنو نعمل وكل. هوني نبدل في الردوات نتاع سلامه، وقلت لكم باش نحي البيج ونرجع ال gris. باش نقول لكم البيج باش نخليه، اما نحب من بعد اذا لقيت في شيين باش نكمندي اللي نفرشوا بيه ال protège نتاع الصالون، ال protège نتاع ال canapé. البنات باش نوريكم المشتريات الاخرى، كثرناها بالمشتريات. اما لا غالب هذا يا سيدي رمضان، وانا اثار يعني كونه رمضان نحب فما حاجات ناقصه في الدار نحب نكمل. شوفوا لي الزين والعين، شوفوا لي هذايا شو محلاه البلاتو هذا، يقتل مش وحده، يقتل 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 زاده محلاه. شوفوا ما شافوا مزيانهم، نحلوكم بعد نوريكم. واكثر حاجة فرحتني هي هذه اثار المشتريات ماشيين هذوما البنات اللي في الخارج يعرفوا الدي، في فرنسا يعرفوا الدي، هذوما خديتهم من الدي. شوفوا على محلاهم، على ما شبهم، يقتلوا. شوفوا محلاهم. d'accord تشعل هذه، اما وين فلستها؟ على وصولك على بابك يا سي خليفة ولا سي. D'accord, comme ça. نحط لها البيليتو. فانوسي فانوسي. C'est quoi ça؟ D'accord. هذه فرحت بها على الاخر. هذا بتقولوا لي فلوسك وين ماشية؟ هاي فلوسي وين ماشية؟ هاي فلوسي وين ماشية؟ شفتوا فلوسي وين ماشية؟ وهذه شوفوا محلى زينها زاده، لقيتها زاده من عندي. ما شفتوا معاها زوز بيلات حاضرين ما تتعبش يعني. انا برشا تيارات الفوق كي تسمع في الحسرة والتيارات. هذه هكا باش نزينها. Juste يحطوا لك واحدة كي باش تجربها بهم. انا باش نجربها بالبيلات نتاعها. Et voilà. وهكا ولات تشعل. باهي. نسيت هذا. زوز وهذه طبعا نجيب نحط فيهم الشمعة. شوفوا محلاها هذه، معها شمعة كبيرة. شوف تقتل هذه تقتل. وتويكا بالزينة اللي عندي والزينة اللي شريتها من شين، نحب ان نزين الدار ونوريكم النتيجة النهائية كيفاش باش تخرج. هذه ال commande اللي ال commande هذه ال plante، سامحوني، ال plante اللي كمانديتها من شين. عملت لها واحدة، شوفوا عملت لها ال LED هذه فيها نجمة وهلال عذر ما شاء الله، وباش نحطها في ال coin هذايا وين بيت الفطور، خاطر غزر عندهم حاجات راهم شوف يحصل علينا احنا، يحصل على ال finition تاعنا واحنا كيفاش نخبيو الحاجة وكيفاش نقدوها. تو هذيك واحدة نتاع انجكتورات نتاع ضو وزر كيفاش معمول. المهم tellement عرفت انا tellement في داري ما خليت حتى هكا détail ما خممتش فيها، كل شيء مخبي وكل شيء هكا مريقل والكل اي حاجة نحسها bizarre. المهم ال plante هذه باش نحطها في ال coin هذايا باش نحاول نخبي كل injecteur هذيك. وهنيا دخلت مش دخلت، أنا في نفس البيت في نفس الصالة لل canapé. حبيت نمسح غبرتها، نمسحها هي به. كي تشوفوا ال canapé هكيك راهي على ال velours، مش velours، faux daim، faux daim. Donc شفتها changeable، les couleurs نتاعها changeables. Donc تعملها هكا تولي foncé، تعملها هكا تولي clair. المهم راهي ما فيها، هي هكاك لونها يعني، فهمتوا؟ تقعد عليها تتبدل هكا من ال clair تولي ترجع لل clair تولي لل foncé. Donc اما راهي مزيانه وراهي بالحق صحيحه على الاخر، على الاخر، تهبل تهبل تهبل، تتحل تولي فرش. ان شاء الله نهار نصورها لكم. تحفونا على الاخر، pratique زيدا على الاخر، محلاها. طاولتها نمسح فك الغبرة هذيك تويكا باش نزين الدار، باش نزين الدار وتشوفوا الديكور نتاعنا كيفاش باش يطلع، كيفاش باش يكون. ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يا ربي. هكا عطيتكم افكار، عطيتكم touche حلوه، عطيتكم. سامحوني على صوتي، اول حاجة راني مستبرده، قريب خشمي مسكر déjà تسمعوا فيه. الصيام، نعم، في المونتاج الصيام، واحد يحكي بالسيف وواحد يحس كل شيء bizarre، عرفت؟ قدامه كل شيء bizarre، فهمت؟ صور واحد صايم يعني ناس تفطر من بحذاه وناس تحس كل شيء bizarre. اما الله غالب، ان شاء الله ربي يحتسبنا. هكا واحد عرفت كلي كيفاش يقولوا، يعني كي قلت لكم الدين يزيد درجة، بالحق الدين يزيد درجة وزيد يعني الجهاد النفسي يزيد درجات يعني بالحق. الحمد لله يا ربي، الحمد لله على الطاعة، الحمد لله على الإسلام، الحمد لله يا ربي على واحد تولد هكا يعني على الفطرة، تولد على الوالدين اللي تربي وتولد على الحمد لله. جينا من إنه نقول الحمد لله جيت مسلمة يعني، والله على اللي واحد يشوف فيه والكل نقول الحمد لله على نعمة الإسلام. وساعات ساعات مسلمين وتلقاهم لطف يا ربي، حني عمايلهم عمايل اللطف يا ربي. déjà واحد ساعات كل مرة يسمع غريبة، متشوكية برشا من متشوكية برشا برشا من الجريمة اللي صارت في لطف يا ربي حني في العمرة الأعلى، طفلة عمرها 6 سنين هكيك. لطف يا ربي، لطف لطف لطف، عرفت؟ تقولك انت ما نعرفش، قولك هو فاقد عقله الكل ما déjà يعني، ولا مريض ولا اي مريض عنده مصحة، يشد في مصحة، علاش يخرج يقتل الناس ولا يضر الناس ولا عليه يعني؟ اللي مريض ربي يشفيه، ما يتحاسب، مش يمشي يشدوا مصحة. علاش طفلة عمرها 6 سنين يكون ذنبها هكيك مسكينة تمشي هكيك عليه؟ يا ربي والله تشويت عليها، تشويت عليها بصراحة. واحد يقول لك يعني مريض، هي مريض بلاد لازم تلقى حل بصراحة. شنو أليف راهم أليف صارت عليهم هكا. واحد يقول لك مريض اللي ضرب هذيك واللي عمل هذيك واللي عمل هذيك واللي. لطف يا ربي حني، لطف يا ربي، ان شاء الله ربي يجيرنا، ربي يبعدهم علينا ولطف علينا ولطف على صغيراتنا ولطف على بنياتنا. لطف والله، حاجة تقشعر منها ياسر البدن، فهمتوا؟ كي يسمع هكيك وخاصة هكا صغيرة صغيرة مسكين، شنية حست؟ شعمل فيكم رمضان انتم؟ يسكت عاس غلبكم، غلبتوه رمضان؟ والله لا حسيت لا بجوع لا بعطش، juste بركة تعب بصراحة، تعب شوية، خدمة ودار وكل تعب، ما لاباس الحمد لله لاباس. انا ساعات كي نتعب نتعب في الدار اكثر من نتعب في الخدمة، نحس روحي شاقية في الدار اكثر من الخدمة. باهي، خلينا نرجع للديكور، نرجع للزينة ونرجع للواحد. شفتوني فرشت زربية ال couloir هذيك اللي شريتها المرة اللي فاتت، وريتكم صورتكم من ال marché، خذيتها من السوق العرب هذيك. وهوني عندي الطاولة هذيك، هما ثلاثة طواول من الكبيرة للصغيره، حتى كل واحدة في coin. déjà الاولى حطيتها في ال coin اللي حطيت فوقها ال plante هذيك الطويله، والثانية حطيتها بجنب ال canapé تو تشوفوها بعد، وهذه الثالثة اللي حطيتها هوني بجنب ال divan، بجنب ال canapé. هوني شنو حطيت فيها؟ اكل بلاتو هذيك، عندي كعبه plante مزيانه حطيتها غاديكا، وعندي كالنجمه هذيك تشعل بالضوء تهبل، خذيتها من الدي ب 3 اورو 50، يعني رخيصة تتسمى بصراحه. عندي كالشمع هذوكم زاد شريتها حطيتها في بلاتو، جاو على محلاهم. هوني في الطاولة شفتوني شني حطيت؟ حطيت الفانوس هذيك الكبير شعلته، حطيت البلاتو اللي فيه المبخره والنخله والكل، وزدت حطيت كتاب قران والسبحه. هوني الطاولة الثالثة اللي وريتها لكم، هذه البوكي هذا شريته محلاه، هذه تنجم تعمل له هكا تفشفشو هكا ب air fraîche ولا تعملوش هكا زيت parfumé والكل، تقعد فيه ريحه بنينه. هوني عندي ال vase هذيا كانوا فيه des fleurs هكا على مخيبهم نحيتهم بدلتهم بال plantes ال vertes هذوكم باش نوريكم بعد وين باش نحطهم. قاعدة عرفتوا محليك يبدا عندك هكا حاجات في الدار وكل تستنبط وتلقى لهم الذوق موجود الحمد لله، تلقى لهم بلاصة وتخرج نتيجة حلو كيما توا باش تراوها. هذه النتيجة اللي أنا بالحق أبهرتني، واللي يدخل من الدار يقول لي واو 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 محلاها، عجبتني على الآخر. هذيك ال plaid البنات اللي خذيتها زاده من ال marché، هذوما المنشيين وريتو لكم قبيلة، شوفوا ما بنهم مع الضوء تاع تيرا ونقيسه حلوة مع les parfums هذيك اللي تبدا تشم فيها والكل. alors لا محلاها محلاها محلاها، قديش محلاها قديش محلاها قديش محلاها. حسيت روحي كوني جو تونسي، حسيت روحي كوني هكا في كل شيء à part كونه كتونسي ولا مش تونسي، اما الديكور ياسر حلو، الهام رمضان هكا حاجات محليها، فوانيس، شمعة، كل الاضواء وذيك، شوفوا ما شبها محليها عجب. شفتوا من بنها كالهليل وجه الواحد هذيك الهليل والنجمه حطيتهم فوق ال living متاع التلفزة، خرجت روعه، النتيجة روعه. انتم احكموا وقولوا لي est-ce que عندي ذوق ولا لا، est-ce que عرفت كيش ننسق، est-ce que مشترياتي يعجبوكم. ان شاء الله ينيلوا استحسينكم، ان شاء الله تكونوا خديتوا فكرة هكية، خديتوا فكرة على الديكور، خديتوا فكرة على داري كيفاش اللي برشا منكم يحبوا يشوفوها كيفاش وكيفاش متحمسة. زاد انا نحب نكملها ونرتاح. كوجينه كملتها ça y est، صالون كملتها، مازالي هكا شوية تروشيك في بيت الاولاد، ان شاء الله نكملها معاكم بحول الله، juste شوية وقت. هذه زدتها من لوطه الوحدة اللي فيها المراية هذيك باش جاتني كيما الهلال، وعملت غاديك الهلال نتاع رمضان حطيته مع الضوي وهذيك اللي تشعل. alors لا حطيتها صارت حاجة محلاها، touche عطات touche ياسر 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 حلو. والفايده في شكون؟ الفايدة في اللي انا نشوفها حلوة، الفايدة في عائلتي يكونوا مرتاحين، والفايده فيكم انتم كونها تعجبكم باش هكاك تشجعوني على الديكورات وعلى الحاجات الحلوة. وديما هكا كي تكون عندك الروح وعندك هكا الذوق تخرج ديما الحاجة مزيانه. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تنال استحسينكم. الأضواء كلها تشعل، الهلال، النجمة، ورمضان يهل علينا. Oui حاولت نوريكم زاده هوني حطيت وقع عندك ال miroir هذيك حطيت فيها زاده ال LED هذيك تشعل وتطفى، كل شيء الحاصل يشعل ويطفى، كل شيء يشعل وكل شيء يبرق شنية وكل شيء مزيان. هذه هي رمضان، هذا هو جونا، وهذه هو فرحتنا برمضان. ان شاء الله ربي يهلو علينا بخيراته وبركته والصحة والعافية يا ربي. وهذيك التلفزة فيها tout ما كان يكون على رمضان يعني. هوني حبيت نوريكم كونها شفتوا انا طريقه واقفة من بين التلفزة بالضبط. هذيك الكوجينه غاديك قلت لكم الكوجينه راهي في الصالون. هذوكم les niches، هذيك عبارة عملتها les niches هذوك عملتهم séparation بين الصالون وال cuisine. كل شيء فيها صغير الحق، كل شيء فيها ظريف، اما مزيانه كمنظر مزيانه على الاخر، محلاها منظمة بشوية بشوية. ناقصه شوية هكا نتاع dérangement ان شاء الله، اللي هي كانت مشكلة، هي déjà مشكلة للناس الكل يعني، مشكلة لاي امراة. ان شاء الله بشوية بشوية هكا مع بعضنا البنات نتعاونوا افكار، نتعاونوا على الحماس يعني، نتحمس بيكم تشجعوني، نتشجعوا مع بعضنا نقدوها، خاصة إن شاء الله نلقى الوقت، خاطر الوقت بالحق صعيب كونك باش توفق بين الخدمة وبين الدار وبين اليوتيوب، حاجة صعيبة على الآخر، صعيبة على الآخر. نحاول كوني نوفق، نحاول كوني ما نراتيش، ونحاول كوني ما نغيبش عليكم، وإن شاء الله ربي يا ربي يقدرني. باهي نجيو هوني عادة للدبارة، وقضيت مشيت خذيت شوية بقري. وعليش البقري؟ شهوة بنتي باش نعمل لها لوبيا، وتحبها اللوبيا بالبقري. إيدين ولات تفهم البقري، ولات تفهم تقول لك اللحمة هذيك اللي انا نعرفها اللي هي تحب البقري. عملت لوبيا بالبقري وخديت شوية علوش باش نمشي نعمل دويده مفوره بالفاكهه والعلوش. وشنو اخر باش نعمل شوربة وبريك، ويا فضل ما عند ربي. الشوربة نطيبها ناكلوها 3 ايام، ما نطيبش كل يوم شوربة يعني، نعمل شوربة نتاع 3 ايام، خاطر نعمل quantité، خاطر يعني قلت لكم الوقت صعيب، الوقت كي نلقاها كي باش نقف الكوجينه ونعمل ديكور للدار ونزين الدار ونقف للدار والكل، تسمى عملت effort كبير وراهو جهد جهيد يعني، وتقري الصغار وتقيم صلاتك وتقري قرانك وكل جهد جهيد لك. ما نحكي لكمش، الحمد لله وكاو، الحمد لله ça va، الحمد لله. انا نحس في روحي موفقة ونحس في روحي كوني نعمل في انجاز عظيم. وقلت لكم حبوا رواحكم، زيدوا حبوا رواحكم، زيدوا حبوا رواحكم، وقدروا رواحكم على المجهود اللي تعملوا فيه. باش نركب الشربه نتاعي وباش نمشي. شوف شربه المرمز هذيك جاتني من تونس، يرحم والدين اللي يبعث لي بصراحة، يعيشكم ربي يفضلكم كل واحد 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 من غير ما نسمي، اما يا ربي يفضلكم الناس الكل هما يتفرجوا فيا ويعرفوا رواحهم. باهي، ركبت الشربه نتاعي وبعد باش نمشي نعمل الدويده المفوره. اسمعوا، عم زدت عندي ازمة متاع طناجر، خديت ماخذه طنجره هذه كان ال noir، وماخذه خديت مقفول وكسكيس، وخديت كسرونات، وخديت طنجره اخرى في ال blanc باش نفرغ فيها بعد. ال blanc خاطرها ماهيش متاع تطيب برشا، حسيتها شدت لي مرتين ولا ثلاثة ما عادش نطيب فيها. donc كي تطيب الماكلة الحاضرة نحطها فيها، فهمتني، والا متاع تسخينك اهو. ونحب كوني نحب ناخو طنجرة كبيرة إن شاء الله، تو نمشي معاكم نصور والكل ونختاروا مع بعضنا. نحب ناخو طنجرة أخرى كبيرة وطنجرة أخرى أصغر منها، مازلت ناقصة طناجر. باش نطيب، طيبت الشوربة الأولانية وبعد نحيتها، مازال عندي الوقت نحيتها باش نمشي بعد نطيب في المقفول والكسكيس، خاطر هذاك مقفول هذاك باش نطيب في المقفول والكسكيس ايش الدويده المفوره. donc كان استحايل وعرفت النحو هذا نرجعو من هذيك وكها وهذيك هي. قلت لكم يعني juste على الوقت وكها، والوقت ما لقيتش وقت. هذيك اللوز عرجته في ال four باش نمشي نعملو بعد باش نحطو مع الزبيب والكل، وعندي شوية فاكهة معرجه déjà، هذيك طرف لوز مش معرجه عرجتها. وهذيك كوجينتي كما تراو فيها، لونها مزيان. كوجينه زاده انا راني عملتها جديدة، donc من كل شيء راهو جديد، كل شيء فيها جديد. خذيت شفتوا يعني حتى كي باش تشري ساعات تلقى روحك ساعات منسقة، ساعات تلقى روحك حاجة من خير، ما تفهمش، فهمت. اما كواحد سامحوني بربي على الحس البنات، كما تلقى واحد تلقى بعد يعني حاجة الوان مش خايبة يعني تقرب لبعضها وكاو. هذيك حطيت فيها العظم، هذيك دبوست الزيت، دبست والاخرى دبوست الزيت اللي نطيب بها. هوني حبيت نوريكم وين منظمة السكر vanillé، وين منظمة الخميره، وين منظمة خميره الجاتو. باش عندي السكر vanillé باش نمشي نزيد نحطها هكا، حطيتها في بواتيت هذيك، عرفتوا ما هي راهي شفتوا باهيه تبدا حاجة متحفنه وحاجه صغيرة هكا وكل شيء منها شوية شوية وكل. اما لا غالب احنا زيدا ما نستانسنا، احنا كي ما نشروش معون رمضان وحده، ومعون العيد وحده، ومعون العيد الكبير وحده، يعني علاش عندنا برشا قربج احنا. par contre القوره ما تلقاش عندهم برشا دبش، والحاجة الباهيه فيهم ديما بركنهم فارغة، احنا بركنا زين تلقاها معبيه ديما مليانة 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 مليانة. يا خويا منين نجيبوا في الدبش الله اعلم، ديما نشريو ديما نشريو ديما مقربجينها، عرفتوا برشا دبش عن ذي. خديتوني ربطه معنية باش نعمل كويس تاي بعد، ولا بحال ما عملتش كويس تاي ما عملتش الحق، ما عملتش الله غالب. تلهيت الحق تلهيت، وزيد ما شجعنيش راجلي باش نعمل كيس تاي. المهم هذيك قلت لكم هكا فكرة صغيرة هكا على الكوجينه، قلت لكم شوية بشوية نزيد ندخلوا ونتعمقوا مع بعضنا وننظموا مع بعضنا ونقدموا مع بعضنا ان شاء الله وين نلقى الوقت. هذيك راس الثوم من تونس، زيد الثوم التونسي. وهذه حبيت نوريكم الدويده المفوره، يعني حطيت لها شوية زيت زيتونه، عملتها قليت البصل، حطيت اللحم، فوحتها بالقدا، حطيت لها حطيت الكروية، حطيت كليل وزعتر، حطيت الرند، عندي غاديك الكليل فرشك حطيته من الجبل، حطيت لها شوية ملح وكله، خليتها تطيب على روحها. من اسهل ما فما الحق، ومن احلى ومن من ابن ما فما. هوني اللوبيا البقري قاعدة تصيب، عملت مغرفه طماطم وحطيت بصل صغيرين، حطيت غاديك اللحمات نتاعي يتقليو مع بعضهم، من بعد نرمي اللوبيا وكهو ما فما حتى شيء، juste شوية هريسه عربي، شوية تبلو كروية، شوية فلفل اكحل، شوية كركم، فيحنا يعني كل غرست لها شوية ثوم، خاطر البقري يحب الثوم، البقري نعمل بالثوم انا، وتجي بنينه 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 برشا، وجيت تهبل وشيخت عليها بنتي وخواتي، وصحة وفرحه، وصحة وفرحه لعائلتي، وصحة وفرحه لوليداتي. هيك هو هذه كانت دبارتنا لليوم، ان شاء الله هكا تاخذوا فكرة. لوبيا بالبقري ودوده مفوره بالعلوش وبريك صويبع وشوربه. وفضل ما عند ربي، ويا ربي ليك الفضل وليك الحمد، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا شنو نجم نقول. Juste انتم بركة ما تنساوش التعاليق، ما تنساوش اللايكات للفيديو. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نلقاكم في الفيديو الجاي، ان شاء الله نسمع منكم الاخبار المزيانه، ان شاء الله هكا تحفزوني ديما، وان شاء الله ديما تكونوا معايا. نحبكم برشا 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 برشا، اغلى واطيب الناس ليا وعلى قلبي، ربي يفضلكم ليا وربي يخليكم ليا يا متتبعاتي الغاليات، واحدة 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 واحدة، كلكم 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 عندكم touche كبيرة، والله كلكم عندكم touche كبيرة في حياتي. برشا متتبعات كتبوا لي، تعرفوا عندي عليهم برشا، ما كي تقولي تتذكر فلانه، كي ما نتذكرش انا راضية بوزيين، وكي ما نتذكرش سمية من جيبس، وكان ما نتذكرش ابتسام من باريس، وكان ما نتذكرش امل من جربه، من باريس زاده جربيه، وكان ما نتذكرش يا ربي شكون، كان ما نتذكرش لم يشيرني، وكان ما نتذكرش لا اله الا الله محمد رسول الله، كان ما نتذكرش سهام الذوادي، كان ما نتذكرش سامحوني بالحق، سامحوني، باب حليته، باب حليته باش برشا يتغشوا عليا. سامحوني، اما راني نتذكركم، وكل واحدة كي تكتب لي اسمها والله نتذكركم ونتذكر من نتذكر حتى كل واحدة كيفاش تكتب لي. نذكر عزيزه الربيعي، نحب نقدم لك تحية برشا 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 برشا، زيد راني توحشت تعاليقك. نتذكر كل واحدة عندها بصمة، كل واحدة عندها touche معايا بالحق. ان شاء الله ربي يفضلكم ليا، والله ربي يخليكم ليا. هوني نوصل اخر الفيديو، نحبكم برشا برشا، في امان الله و bye bye. ما بيشوفوا عيني تقرا في القرآن. هاي صح شربتكم، خذوا شوي دجاجة وخذوا شوي شوربة، كي تحب نعطيكم الشوربة. Maman, j'ai pas besoin d'assiette. Maman, maman. اسكت باهي، اسكت. كسر.